اليوم زعما عيد الحب، قلت له شري لي بطاطوفيا، ماشي même pas cadeau، باش ندير الكاطو. قال لك بغيتي تخدميها، حبيتي ما تخدميهاش دبري راسك، ما نشريش. المهم سيداتي، هنا جيبي كاس سكر ديريه في، درتو هنا في مقله، ومن بعد هنا في كاسرونه واحدة اخرى ديري كاس سكر وديري زوج مغارف مايزينا وديروا زوج كيسان تاع حليب وتخلطوهم. كي يذوب لكم هذاك الكاس تاع السكر الاول، تزيدوا عليه مغرف تاع زبده، زيدوا عليه 10 حبات كابريز وتخلطوا له هذاك الحليب اللي كنتو درتو فيه كاس تاع سكر والمايزينا، وتخلوهم لهنا هكا حتى يطيبوا. هذا ما كان. راني درت التوفيه بعد الحروب العالمية كاع اللي صراو في الدار، خدمتها وما شريتهاش. هذيك روحي عيد الحب.